السلام عليكم. اليوم غنشوفوا واحد الكور، واحد الدرس مهم بزاف. هو كاين في الدوزيام اني، وكاين في الكمانه ديالو كاينه في بروميير اني بكالوريا. يعني لابارتي دو ديالو غتلقاوها حتى البروميير بكالوريا. داكشي علاش الهضره مهم بزاف، وغتلقاو في سيكل سوبيريور ان شاء الله الناس اللي غيكملوا في الدومين ديال الفيزيك او في جيني ميكانيك. لي لونتي مينس، سي كوا اون لونتي مينس؟ من الصوره هنايا كيبان لينا بان كاين واحد الشخص اللي هو كيشد واحد الشيء وكيديرو في العين ديالو، اللي سكون سابيل واحد لا لونتي. كيسكو اون لونتي؟ Une lentille est formée d'une matière transparente, verre ou plastique, rigide, délimitée par deux surfaces lisses, dont l'une au moins est sphérique. L'épaisseur au centre de la lentille est différente de celle au bord. شنو هي لا لونتي؟ لا لونتي هي واحد الماده، واحد العدسه بالعربيه. هي واحد الماده اللي مصنعه سواء من البلاستيك سواء من الزجاج، ياك؟ وكتستعمل سواء في الاغراض الطبيه، بحال النظارات، بزاف ديال الحوايج. كنلاحظوا هنايا دي زيكزامبل غيال ديال لونتي، وكنلاحظ بانها لي لونتي كل وحده وكيفاش الشكل ديالها. سواء كاين اللي عندها لي بورد ديالها سون مينس، كاين لي نون. هنايا nous avons des exemples ديال chaque lentille. في هاد لي زيكزامبل اللي كاينين بالبلو سيال او لوسيون، كنلاحظ بان هنايا عندي لي لونتي سوا اللي عندهم لو بورد ديالهم رقيق، سوا اللي عندهم البورد ديالهم اللي هو غليظ. كاين عندي دو تيب ديال لي لونتي. Exemple réel des lentilles. Les lentilles sont présentes dans les appareils optiques les plus courants, comme les lunettes, les microscopes, les objets d'appareil photo, les jumelles, la loupe. Les lentilles هادو يقدروا يتستعملوا في لي زاباري فوتو، سواء في النظاره، سواء في الميكروسكوب او المكبره او لا لي زاباري. Quels sont les types de lentilles؟ شكون هما الانواع ديال العدسات؟ لي لونتي كاينين فيهم جوج ديال الانواع. كاين لي لونتي كونفيرجونت، سو سون لي لونتي ا بورد مينس، اللي عندهم البورد ديالهم مينس. كما كنقولوا كيفاش البورد مينس، دوك لي زيكستريميتي ديالهم كنلقاوهم مينس. باغ اكزومبل عندنا هنايا في ليكزومبل، في هذا ليكزومبل هذا كنلاحظ بان هنايا كيفاش دايرين في لي بورد ديالهم سون مينس. عاوتاني هنايا كي دايرين في لي بورد، كذلك بالنسبه ليكزومبل الاخر حتى هو صافي. كاع هادو اللي كيكونوا كونفيرجونت، كونفيرجونت كنلقى بان لي بورد عندهم سو سون مينس صافي، كي فون كونفيرج دي رايون. هادو كيتسموا دي ريبريزونطاسيون اللي هما غرافيك. كاينين دي ريبريزونطاسيون حنايا بالنسبه لا فيزيك عندنا يمكنش نشوف نخدم على هاد لا لونتي هادي ونخدم على لي غايون كيفاش لي فيسون لي مينور اللي كيضربوا فيها. كاين عاود كنخدموا عليهم اون فيزيك بهذا الرمز هذا ديال لي لونتي كونفيرجونت. كنلاحظ بان عندي واحد السهم كيكون بحال هكا، وواحد السهم عاوتاني كيكون لداخل. هادي سي لو تيب ديال لونتي كونفيرجونت. هذا كيتسمى لو سامبول ديال لو لونتي كونفيرجونت. شنو كنلاحظ هنايا؟ كنلاحظ بان فاش كتكون عندي اون لونتي كونفيرجونت، لي فيسون لي غايون لومينو فاش كيضربوا في لي لونتي كونفيرجونت اش كيطرى ليهم؟ il converge فواحد لو بوين صافي. il converge بالعربيه فاش كيكون عندي واحد لونتي كونفيرجونت وكيضربوا فيها لي غايون، كيتجمعوا هاد لي غايون هادو صافي، كيتجمعوا. الا بغينا نشوفوا دي زيكزامبل فاش كيتجمعوا عندي هاد لي غايون هادو، نقدروا نقولوا فحال المكبره. فاش كتكون عندي مكبره، فاش الا لاحظتوا كيكون عندي واحد المكبره فحال هكا، كتضرب فيها الشمس اللي كتكون هي واحد لو سورس لومينو اللي كيكون كبير. وكنلاحظ انا في المكبره كيخرج ليا واحد لو بوين، واحد البوين صغيره كتكون فيها لوميير صافي. هادي لا لوب سي اون لونتي اللي هي كونفيرجونت. وعندنا لي لونتي ديفيرجونت. quelles sont les lentilles divergentes؟ les lentilles divergentes ce sont des lentilles à bord épais. شنو كنلاحظ بان في لي اكستريميتي ديالهم سو سون épais.
يعني ماشي مانس. دونك كنلاحظ بان هنايا يعني في لي بورد ديالهم شنو كنلاحظ من لي بورد بانهم عراض صافي. الاخرين كونفيرج كيكونوا رقاق، هادو كيكونوا عراض صافي. دونك لا لونتي ديفيرجونت شنو كيطرا هي العكس ديال لونتي كونفيرجونت. يعني فاش كيضربوا فيها لي غايون ليمينوس كيطرا ليهم يديفيرج، يعني كيتفرقوا ماشي كيتجمعوا صافي. وهذا هو لو سامبول ديالها. كنلاحظ بان في لو سامبول ديالها شنو عندنا، يعني هاد الفليش هذا كيكون داخل ماشي بحال لونتي كونفيرجونت. لونتي كونفيرجونت كيكون بحال هكا، لونتي دابا ديفيرجونت كيفاش دايره. دونك كنلقى بان السهم داير بحال هكا يعني يديفيرج. هادو زي زيكزامبل ديال لي لونتي كونفيرجونت كما كنلاحظوا هنايا عندنا في هاد لي زيكزامبل هادو. دونك عندي هاد لي بورد ديالهم سون ايبي. دونك لي بورد سون ايبي ماشي بحال لي لونتي كونفيرجونت اللي كيكونوا منس. دونك توجور لي بورد سون ايبي. دابا كنكونوا فهمنا بان شنو هما لي لونتي، يعني شنو هما لي لونتي، شنو هما لي تيب ديال لونتي. قلنا لي لونتي هي واحد لا ماتيير اللي مصنعه سواء من بلاستيك سواء من الزاج، يعني كتصنع مؤخرا. يعني كنلاحظوا بان النظر يعني لي لونيت ولاو كيتصنعوا بزاف بالبلاستيك. علاش؟ حيت هو البلاستيك ما كيتهرس، يعني واخا كطيح النظاره ما كيتهرس ديك لا لونتي عكس لو فيغ. دابا غنشوفوا لي كاركتيرستيك ديال لونتي مينس كونفيرجونت. علاش دابا حنايا في هذا الدرس هذا ما غاديش نقراو لي لونتي ديفيرجونت، دونك غنقراو غير لي لونتي كونفيرجونت ولي بروبريتي ديال لي لونتي كونفيرجونت. لي لونتي ديفيرجونت دونك غتقراوهم سواء في بروميير اني بكالوريا سواء في ستيكل سوبيريور. دونك اون لونتي كونفيرجونت اللي هي اون لونتي مينس كونفيرجونت اي كونستيتوي دو كوا. يعني قلنا بان لو سامبول ديالها كيكون يعني فحال هكا، يعني سهم هنايا سهم هنايا. لونتي ديفيرجونت كيكون عندها يعني داخل. دونك غنشوفوا شنو هما لي بروبريتي. بروميير كاركتيرستيك ديال اون لونتي مينس كونفيرجونت سي لو سونتر دوبتيك. دونك سي كوا لو سونتر دوبتيك؟ لو سونتر دوبتيك اي لو سونتر دو سيميتري دو لونتي، يعني هو هذا المركز هذا ديال التماثل ديال اون لونتي صافي. دونك هو هذا. كنلاحظ بان المسافه اللي كتكون عندي هنايا هي اللي كتكون عندي هنايا. دوزيام عندنا لاكس دو لوبتيك. لاكس اوبتيك هو هذا لاكس هذا اللي كيكون بحال هكا. دونك اي لا دغوات باسون بار لو سونتر، يعني هو واحد المستقيم اللي كيمر من لو سونتر ياك، وكيكون عمودي يعني بيربونديكولير او بلون دو لونتي، كيكون عمودي. دونك هذا هو لاكس دو لوبتيك. 3 عندنا لو فوي ديماج، لو فوي برينسيبال ديماج. دونك عندنا اف بريم سي لو فوي ديماج، F c'est le foyer d'objet, c'est le point d'intersection des rayons lumineux. يعني هو فاش كيتجمعوا هاد لي rayons lumineux، يعني فاش كيضربوا في لا لونتي كونفيرجونت سي لو فوي برينسيبال فاش كيتجمعوا هادشي. دونك هادشي غنشوفو في الدرس كيفاش غنرسموا لي رايون، الدرس اللي موراه. عندنا الفوي دوبجي سي لا سيميتري دو اف بريم بارابور او سونتر. يعني الفوي دوبجي اللي هو اف هو التماثل يعني المماثله ديال اف بريم بالنسبه لو سونتر. يعني المسافه اللي كتكون هنايا نفسها اللي كتكون هنايا اللي كتسمى لا ديستانس فوكال، حنا غنشوفوها دابا. دونك لا ديستانس فوكال شنو هي؟ لا ديستانس فوكال قلنا ديستانس فوكال هي لا ديستانس اونتر لو سونتر اوبتيك اي لو فوي برينسيبال ديماج، يعني هي هاد المسافه اللي كتكون هنايا، يعني المسافه اللي كتكون هنايا نفسها اللي كتكون هنايا. دونك هذه هي لا ديستانس فوكال entre le centre optique O et le foyer d'image F' qui ont la note par F, son unité est le mètre. يعني المسافة كتكون بالمتر، يعني الوحدة ديالها هاد لو فوي ديماج سي لو متر. وعندنا سواء كنرمز ليها ب F صغيرة سواء كندير او F كتساوي او F بريم صافي. دابا هنايا غنشوفو اون لونتي كونفيرجونت. شنو هما لي كومبوزون ديال اون لونتي كونفيرجونت؟ يعني لي كاركتيرستيك اون جينيرال ديال اون لونتي كونفيرجونت، يعني بحال كنديرو ريزومي ديال دوك لي 4 كاركتيرستيك اللي قرينا. دونك اون لونتي كونفيرجونت il constitue de un centre d'optique, un axe optique principal, un foyer d'objet et un foyer principal d'image. دونك نلاحظ هنايا فاش كيكون عندي اون لونتي كونفيرجونت لي غايون يعني لي غايون انسيدون شنو كيطرا ليهم؟ il converge
vers le foyer principal d'image. Donc هذا كيتسمى rayon émerge وهذا كيتسمى rayon incident يعني اللي داخل. Et la distance focale entre O et F'. Donc, أخيرا غنشوفوا la vergence يعني la fin de la vergence. C'est quoi la vergence? La vergence notée C d'une lentille convergente et sa capacité à faire converger les faisceaux lumineux qu'elle reçoit, il s'exprime par la relation C est égal à 1 sur F est égal à 1 sur OF'. Donc la vergence en général هي يعني كتساوي العلاقة ديالها هي C est égal à 1 sur F. قلنا هاد F هذه هي لا ديستونس فوكال اللي كاينة ما بين O حتى ل F أو من O حتى ل OF'. صافي يعني المسافه اللي كتكون ما بين او حتى الاف او اف بريم. دونك هذه ديستونس فوكال. هذه ديستونس فوكال قلنا لونيتي ديالها هي شنو؟ هي المتر. صافي ما تنساوهاش. قلنا لك سواء كنرمزوا ليها باف صغيره سواء كنقول ليها او اف سواء او اف بريم حيت هادو كيتساووا. صافي دونك لا فيرجونس لونيتي ديالها سي لو ديوبتري. لو ديوبتري هي كندير بواحد 8 وين ما كنكملهاش. Donc, remarque, la vergence d'une lentille augmente si sa distance focale diminue. Et la vergence, le قوة كما كنقولوا ليها كما كنقول ليها قوة ديال العدسة. Alors, نشوفوا des applications باش نفهموا مزيان هادشي الدرس. Donc, عندنا exercice d'application. Parmi les lentilles représentées ici dessous, celles qui sont convergentes de celles qui sont divergentes. Donc, on a fait l'application en ligne, c'est facile. Je connais les lentilles convergentes, je connais les lentilles divergentes. Non, les lentilles convergentes qui connaissent les bords ce sont qui connaissent minces. Et comme l'exemple A et C, donc ce sont des lentilles convergentes. Par rapport à les autres, ce sont divergentes. Donc, ce sont les lentilles divergentes. Et là, les bords sont épais. Exercice 2, ils ont dit quelle est la lentille la plus convergente. Et il fait les juges les lentilles, soit L1 soit L2, je confirme la plus convergente. La plus convergente, c'est qu'il a une distance focale et la plus convergente, il y a L1. علاش حيت les rayons émergent شنو كيطرى لهم يعني كيتجمعوا واحد المسافه يعني قراب ماشي بحال هذه اللي بعد. Exercice d'application 3. Soit L1, L2, deux lentilles différentes. Et F1 عندها واحد la distance focale اللي كتساوي 2 centimes. F2 عندها la distance focale اللي كتساوي 5 centimes. Respectivement de L1 et L2. Donnez le modèle de lentille convergente en précisant le centre d'optique, axe d'optique, le foyer, image et l'objet. Donc on a déjà atteint la représentation de la lentille convergente. Donc هادو هما les السؤال اللي طالبين منا. دونك حطينا لونتي كونفيرجونت يعني بلو سامبول ديالها لا ديستونس فوكال لي فوايي ديماج لاكس دوبتيك اي لو سونتر دوبتيك. دونك دو لاكين لي لونتي L1 et L2 لا بلي كونفيرجونت يعني كيقول لك شكون فيهم لي L شكون فيهم لا بلي كونفيرجونت واش L1 او لا L2. حنا قلنا عندي جوج طريقات باش نعرف شكون لي بلي كونفيرجونت. سوا غنشوف بارابور la distance focale عندها يعني اللي عندها la distance focale عندها la distance focale صغيرة هي اللي كتكون بلي convergente. صافي هي اللي كتكون بلي convergente. دونك هادي عقلوا عليها. سوا عندي ميثود ثانية غنعرفهم باش بلا فيرجونس. دونك نحسب C1 واحد على F1 ونحسب يعني اللي عندها لا فيرجونس كبيرة هي اللي كتكون لا بلو convergente. Donc 1 sur عندي F1 باش 2 سنتيم يعني ضروري خصني نحولها للمتر. عقلوا ديما خصك تحول المتر 0.2 اللي تقريبا كتساوي 50 ديوبتري. بالنسبة C2 غنحسبها حتى هي سي 1 sur 0.05 donc est égal à c'est 20 dioptries. Donc كنلاحظ بأن هنايا عندي C1 supérieur à C2 alors C1 est plus donc C1 est plus convergente
الو نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس، اللي ما فهم شي حاجه عافاك يخليو لي في ميساجات. ابيانتو.